أهلا وسهلا بكم مجددا في صباحة مسك، ومن السياسة إلى الاجتماع والعلاقات إلى الصحة والطب. ومعنا الدكتور محمد الحاج، الأخصائي في الأمراض الداخلية وأخصائي الأطفال. يسعد صباحك دكتور محمد. يسعد صباحكم أستاذ أحمد، صباح جميع المستمعين. حياكم الله. دكتور محمد، السؤال يعني في عنوان اليوم هو بين الأعشاب الطبية والأعشاب الطبيعية والأدوية الطبية. السؤال هو عرض ربما وليس مرض، لكن يعني ما هي الأمراض التي يمكن أن تسبب السعال؟ وشو هي يعني خلينا نقول ميكانيكية السعال؟ نعم. بداية السعال هو يعتبر ردة فعل طبيعية للجسم نتيجة دخول بعض المواد المهيجة أو المؤرجات. على رأسها ممكن تكون غبار الطلع اللي عادة ممكن ينتشر في فصلي الربيع والشتاء، بالإضافة إلى ربما يكون السعال هو عرض لكثير أمراض، منها التهاب القصبات، منها ذات الرئة، منها ممكن يكون هو ناجم اشياء شيء عن الانفلونزا او الجريب اللي كلياتنا ممكن نصاب فيه ويصير عندنا يعني احد اهم اعراض الزكام والجريب اللي هو السعال. طبعا لا ننسى انه احيانا ربما يكون السعال في حالات قليله طبعا هو ناجم عن بعض الادويه مثل ادويه الضغط ربما تساوي سعال جاف، فهذا ممكن يكون تاثير جانبي لدواء معين. وطبعا في الحالات النادره جدا ربما يكون احيانا السعال هو يعني عرض لامراض خطيره، قد تكون مثل سرطان رئه او الامراض الخطيره النادره يعني. جميل. دكتور محمد، النحنحة اللي بيقوم فيها الإنسان أحيانا، يعني بيشعر أنه هو بده يسعل، هل هذا يعني تدخل ضمن السعال؟ يعني تعتبر نوع من أنواع السعال ولا هو موضوع آخر؟ لا هي فينا نعتبرها موضوع اخر، لانه بالغالب ممكن يكون مثلا في عنده شويه بلغم او قشع علقان في حلقه، فممكن يضطر يعمل هالنحنحه اللي سميناها مثلا مشان يعني يخرج القشع، مو اكثر من هيك يعني. اما السعال جميل. حقيقه هو انه السعال بتحس انه عم يطلع من صدرك، من الرئتين. سعال قوي، ربما يكون منتج لقشع وربما يكون جاف حسب يعني الشيء المرض اللي مسبب لهذا السعال. ولكن السعال هو سعال رئوي من الرئه يعني. اما هي اللي هيك اللي ممكن النحنحه او الكذا هي غالبا موضوع من البلعوم وفوق، مو اكثر. جميل. دكتور محمد، دائما يعني أي واحد فينا ذهب إلى طبيب فهو يسأل مجموعة من الأسئلة متعلقة بالسؤال، يعني كأنها هي بالسعال، عفوا، كأنها هي توجه إلى سبب ومصدر هذا السعال. أبرز موضوع أنه هل هو جاف أو رطب، وأنه هل هو يزداد بالليل أم لا، يعني متى يكون أكثر وقت. هذه المؤشرات لو نغوص فيها أكثر، يعني إلى ماذا تشير؟ ماذا يشير كل نوع من أنواع السعال؟ وماذا يصير اختلاف السعال بحسب أوقات النهار؟ نعم صحيح هذا الحكي. وقت بنروح عند الطبيب كثير بيستفسر خلال القصه المرضيه عن طبيعه السعال، عن وقت السعال، عن مده السعال، عن شده السعال. فكثير احيانا ممكن يكون في عندنا سعال منتج لقشع يعني رطب او سعال جاف، وهذا الشيء قلت لك هو ممكن يكون في بعض الامراض. فمثلا كثير مثلا عن مرضى مثل ما اسلفنا بذكر عن مرضى الكبار في العمر بياخذوا دواء ضغط، فممكن يكون السعال جاف وناجم عن تناول بعض انواع من الادويه. مم. فهون وقت قلنا المرض في عندي سعاله جافه وهو مريض كبير في العمر بياخذ دواء ضغط، فاول شيء بنفكر فيه انه ممكن يكون دواء الضغط اللي عم ياخذه هو اللي عم بيسبب سعال جاف مثلا. اما بالحالات العاديه مثلا وقت يكون مثلا في عندنا التهاب قصبات، اذا في عندنا التهاب تحسسي مثلا، عاده مثلا التهاب القصبات عاده ممكن يكون منتج لقشع، مم. بينما مثلا السعال التحسسي عاده يكون ناشف. طبعا بالعموميات، ولكن اكيد نعم. لكل حاله استثناء يعني. مثلا عاده السعال التحسسي ربما ياتي في اوقات الليل عند النوم. في عندنا احيانا كثير سعال ناجم عن القلس المعدي المريئي، يعني هو رغم انه مرض قلس معدي مريئي هو مرض هضمي اللي مم. هو ارتجاع من المعده الى المري، ولكن احيانا هذا ربما يسبب سعال، وخاصه سعال اثناء التسطح، اثناء الاستلقاء. يعني بقول مم. لك والله انا بس يعني اتسطح على المخده بتقدر تجيني هالسعال هي. فهذا ربما يكون ناجم عن الارتجاع المريئي او القلس المعدي المريئي. احيانا السعال بيكون السعال الصباحي،
السعال الصباحي ممكن كثير يوجهنا لمريض الربو مثلا. احيانا كثير في عندنا يعني توقيت السعال، طبيعه السعال، شده السعال، كثير ممكن انه يوجهنا انه نستفسر امراض، لانه اكيد مو السعال هو واحد عن كل المرضى، وهذا الشيء اللي ممكن احنا نستقصي عنه بالقصه المرضيه. جميل جدا. دكتور محمد، يعني بعض الناس بتتعامل بسهولة، يعني ما بتاخذ السؤال بتدقق كثير عليه، يعني رغم انه مزعج جدا، يعني مثل ما تفضلت، خاصة اذا كان بالليل او خاصة اذا كان طويل ومستمر، واحيانا الواحد بتحسه اختنق يعني من هذا السؤال. متى يعني يجب ان يعني لا اتجاهل، يعني متى يمكن ان اقول ان هذا سؤال عابر، ومتى يمكن ان اقول اني يجب ان انظر الى طبيب، يعني انه ممكن ان يشير الى ما هو أكثر من مجرد سؤال وقد لا يزول من تلقاء ذاته. نعم، هلا مثل ما اسلفنا في البدايه انه احيانا الجريب او الانفلونزا ممكن يكون احد اعراضه هو السعال. فحقيقه السعال، وهي دائما ناكد عليها للمرضى يعني هلا حتى المستمعين والمشاهدين، انه السعال هو رده فعل طبيعيه للجسم، ولازم طبيعه يعني نحن نخلي هذه الطبيعه تكون شغاله. يعني اكيد نحن ما لازم نلجا فورا، وكثير هي احيان من المرضى انه بس سعل له سعلتين فورا بنزع على الصيدليه بياخذ دواء سعلي كذا مشان يروح السعله. ليش؟ بالعكس، انت استاذي الكريم يعني مدرك انه اذا وقت واحد بيسعل وحط محرمه قدام تمه وقت عم بيسعل، ورحنا اخذنا هالمحرمه على المجهر، مدرك كم من الملايين الجراثيم اللي ممكن نشاهدها بهالمحرمه هي اللي ناجمه عن السعله. طيب معناته لو ما سعل هذا الانسان، وين راح يبقى الجراثيم والفيروسات هي؟ راح تبقى جوا في الجسم. نعم. وهذا الشيء اللي ممكن يساوي لنا ذاتيه والتهابات والى اخره. فالسعال هو رده فعل طبيعيه للجسم، ولازم نترك السعال، ما لازم نكبت السعال. طبعا الا اذا كان يعني سعال اصبح شديد جدا ومزعج جدا، فهو ممكن نعطي احيانا مهدئات سعال مركزيه، يعني الى علاقه بالدماغ انه ممكن نعطي مهدئات سعال مركزيه. ولكن بالاغلب السعال يعتبر رده فعل يعني طبيعيه للجسم، وما لازم يعني نكبتل هي رده الفعل. عموما ما دام كانت سعال بسيط الى متوسط، فينا نعتبره هو جزء من اعراض الانفلونزا القريب. يعني ممكن يومين ثلاثه اربعه لحاله يخف تدريجيا. ولكن في حال هذا السعال ترافق مع حراره شديده، هذا السعال ترافق مع انتاج لقشع بكميات كبيره، هذا السعال سبب الم صدري اثناء السعال، لهون اكيد بنقول له لازم تراجع الطبيب، لانه في احتمال كبير يكون في عنده ذاتيه، احتمال كبير يكون في عنده التهاب قصبات، وهذا الشيء يستدعي التدخل الدوائي يعني من قبل الطبيب. جميل جدا، خاصة دكتور إذا استمر السعال كثيرا، يعني إذا كان أظن استمر فوق 10 أيام أو أسبوعين، فلا ينبغي ربما يعني تجاهل هذا السعال. دكتور، عادة السعال الجاف يعني بيكون يعني على مشكلة القشع، بس السعال الجاف ممكن يكون مزعج أكثر من السعال الرطب أو اللي فيه قشع، لأنه يعني جاف بتحس أنه بيعمل تخريش. هذا السعال الجاف تذكرت أنه في الغالب لا علاقة له بالجريب أو التهاب، ممكن يكون تحسسي أيضا. هذا هل يعني الإنسان بيتأقلم معه، ولا كمان هذا يجب أن يراجع الطبيب؟ نعم، هلا حتى نحن بتقسيمات السعال في عندنا سعال حاد وسعال مزمن. يعني اي سعال يعني يستمر اكثر من اسبوعين الى 3 اسابيع، هذا ندرجه ضمن السعال المزمن. واكيد كل سعال سواء كان حاد ولا سواء كان مزمن له اسبابه. وطبعا ما في عندنا شيء اسمه والله سعال خلاص يبقى العمر كله او يبقى سنوات. لازم اكيد نعرف شو هو السبب هذا المسبب للسعال، سواء كان حاد اللي هو ممكن يكون ناجع عن التهاب القصبات والجريب وهالشغلات، ولا كان التهاب ولا كان سعال مزمن ممكن يندرج تحت اما بعض الادويه، واما القلس المعدي الفريئي، واما السعال التحسسي. فنحن على حسب لذلك ليش قلنا في البدايه انه كثير مهم نعلم الطبيب بمده السعال، لانه حسب مده السعال الطبيب ممكن يتوجه الى سبب السعال، وبالتالي نعالج السعال. اكيد السعال يعني ما في اي حدا يتحمله، يعني خاصه اذا صار مزمن ولفتره طويله. يعني هون اكيد لازم نتداخل بتداخلات دوائيه وعلاجيه لنوقف السعال، ولكن دائما بنأكد على معالجه المرض الذي سبب السعال، وليس معالجه العرض نفسه عرض السعال. لانه نحن اذا عالجنا العرض هذا رح يكون مؤقت يوم اثنين ثلاثه، بالعكس رح يرجع علينا بنتائج ربما تكون أسوأ من قبل. اما نحن اذا عالجنا المرض المسبب للسعال،
لحاله تلقائيا خلال بضعة أيام راح يخف السعال تدريجيا ويروح السعال، لأنه نحن عالجنا المرض. أما جميل. أنه نتعامل مع أنه نعالج العرض كسعال ونروح مباشرة على الصيدلاني أو ناخذ أدوية مهدئات سعال، هذا يعتبر خطأ طبي كبير. هذا الذي سينقلنا إلى المحور الأساسي مثل ما تفضلت، أنه الناس مباشرة تذهب إما إلى الصيدلية أو حتى إلى العطار، يا أما دواء اللي هو بيقول لك أنه دواء طبيعي، يعني دواء مثل بروسبان ولا غيره، أنه دواء هو دواء طبيعي لعلاج السعال، أو أنه أعشاب، يعني أعشاب، خلطة أعشاب وزهورات و إلى أي مدى هي ممكن أن تنجح؟ وأنت قلت خطأ، يعني هو أنت جاوبتني قبل، بس أنا بدي أفهم لماذا خطأ، وهل فعلا ممكن تؤثر في تخفيض السعال ولا لا؟ هلا استعمال الأدوية الكيميائية للسعال في البداية هو الخطأ، وخاصة إذا كان عن طريق شخص لحاله بدون الرجوع إلى الطبيب. ولكن حقيقة استعمال الأعشاب يعتبر جيد ولا لبث عليه، إلا ربما ممكن في بعض الحالات المعينة يعني. ولكن في حال حس حاله انه هو مقرب وعنده شويه سعال، فلحاله اخذ البابونج، لحاله اخذ المليسه كذا، ما في مشكله عليه، حتى لا تعمل يعني لا تسبب تاثيرات سلبيه، لانه حتى الاعشاب يعني تعمل تاثيرات جانبيه وتاثيرات لازم تكون بكميات كبيره جدا. حقيقه كل الناس وقت تقرب ممكن تشرب بابونج مرتين او 3 مرات في اليوم، زعتر بري، مليسه كذا الى اخره من المشروبات الدافئه اللي هي تعتبر جزء من العلاج. لانه دائما كثير احيانا عندنا جزء من علاج القريب والسعال هو السوائل، ونحن دائما ناكد على المريض اذا بدك السعال يخف عليك لازم تكثر مي وسوائل دافيه، لانه وقت يكون في عندنا اذا كان سعال جاف فنحن عم نطريه بالسوائل، واذا كان سعال منتج لقشع بطبيعته القشع والبلغم هو لزج وصعب يطلع، فحتى يطلع هذا القشع لازم يميع، لازم نميعه. كيف بدنا نميعه؟ بالسوائل. جميل. معناتها دائما احد علاجات ويعني المنصوح فيها للسعال وخاصه في البدايه هو السوائل، على راسهم طبعا الماء، واكيد ممكن يكون في عندنا السوائل الدافئه وخاصه البابونج، يعتبر طبعا بكميات معتدله، هذا بنحكي من كميات معتدله، يعني اكيد ما واحد مثلا يشرب بريق الصبح ويشرب بعد ساعتين بريق كذا، هذا هون صار في كميات يعني ربما عاليه وربما انه يسبب تاثيرات جانبيه. ولكن برجع بقول لك حتى الاعشاب تسبب تاثيرات جانبيه تكون بكميات عاليه جدا. فبالغالب تكون التداوي بالاعشاب للسعال يعتبر يعني امن نوعا ما، وبالعكس منصوح فيه من قبل الاطباء، ولكن بكميات معتدله، وخاصه اذا الطبيب اشار الى هذا النوع من الاعشاب، لانه احيانا ربما يكون مثلا بعض الاعشاب ربما تكون مضره، وهذا الشيء ممكن يوجه للطبيب. ولكن فينا نبدا بالاعشاب من تلقاء نفس المريض بدون الرجوع الى الطبيب في البدايه، في هيك يعني اعشاب معروفه اللي هي البابونج والمليسه والزعتر والى اخره. جميل جدا. إذا الأعشاب ممكن أن تؤخذ في البداية كما تفضلت، وهو علاج بالسوائل، لكن الفكرة المهمة أنه أيضا أنه إذا استمر السعال معناها مثل ما تفضلت يجب أن نبحث عن السبب، المرض الذي يقف خلف هذا السعال، وما نكتفي فقط أنه هي، لأنه هي بتريح شوي بس أحيانا ما أنهيت الأمر، فبالتالي حيتحول إلى مزمن. دكتور، السعال التحسسي، وأنت ذكرت أنه هذا نوع من أنواع السعال، هل يعني ينطبق عليه ما ينطبق على الأنواع الأخرى اللي ذكرتها، القريب والالتهاب القصبات اللي هي بالنهاية تعالج؟ يعني كلنا عندنا فكرة أنه التحسس مزمن ومستمر ولا يعالج، يعني ما بيصيب منه الإنسان. نعم، السؤال التحسسي هو بالغالب ربما يبدا بقريب كمان، او يعني زكام حاد، فاحيانا ببلش بزكام حاد والرشح والحراره اللي عند كله بيروح، ولكن تبقى احيانا يبقى السعال ويبقى لفترات طويله، فهذا ربما يكون هو سعال تحسسي. واحيانا ربما يبدا السعال التحسسي حتى دون وجود قريب. ولكن نحن دائما ناكد بالسعال التحسسي على الابتعاد قدر الامكان عن الروائح المزعجه، من عطر ومن كلور ومآلي وصوبة سجاير إلى آخره من الروائح. أحيانا إذا شخص خياط فبيشتغل في شيء له علاقة بالقماش، وهدول المواد هدول كلهم يعتبروا مؤرجات ومواد محسسة، هي إما هي التي سببت السعال من الأساس، يعني هي كانت المسبب، أو ربما تكون هي التي تطيل فترة السعال. فقدر الإمكان بالسعال التحسسي ننصح دائما المرضى على الابتعاد عن هالروائح طبعا قدر الامكان،
بالاخير اكيد نحن مثلا بالشارع فعم نضطر انه نشم الغاز العادم تبع السيارات، عم نضطر انه حتى في المناطق المكتظه بالسكان عم نشم روائح الصوبات اللي هي حقيقه ممكن تكون مزعجه جدا، ولكن قدر الامكان يعني اليوم انا كيف شخص مثلا طفلي عم بيسعل وانا دائما مشغل سيجاره جنبه، طب هذا يعتبر يعني حقيقه ضرب من الخيال، فكيف بدك تطيب هذا الطفل من السعال التحسسي والاب دائما مشغل سيجاره جنبه، او الام عم بتكثر من الكلور والمواد التنظيف في المطبخ والمنافع الى اخره، او مثلا دائما في روائح تراب. فانا بشكل يومي احيانا نفحص يعني اطفال لديهم سعال تحسسي وبيدخل الاب بيدخل لي الطفل فانا صدري بسكر من ريحه عطر الاب. طب كيف هذا الطفل اللي هو ابوه عم بشيله وعم بوسه وعم بحضنه وكذا، يعني كيف راح يكون الوضع؟ فدائما بنأكد على الابتعاد عن الروائح في حاله عموما يعني، وخاصه بفصل الشتاء لانه مسكر النوافذ والابواب، وخاصه وقت حال في وجود عندنا احد من العيله في عنده سعال تحسسي، فالابتعاد عن الروائح هو جزء كبير من العلاج. وهون ربما ندخل ايضا بالسوائل الدافئه ممكن تفيد، ولكن في حال يعني استمر فتره اكثر من اسبوعين اكيد لازم نتوجه الى الطبيب، لانه هون ممكن نتداخل دوائيا بمضادات هستامين، ببعض الادويه اللي هي ربما تكون يعني حتى مثل حضرتك تقول انه ممكن نحن نقول سعال تحسسي هو مزمن عادي خلاص من المرض التي لا يشفى. لا، ما في شيء عندنا يعني مرض لا يشفى باذن الله، حتى في عندنا بعض الادويه هي للحساسيه الصدر او حساسيه الجيوب، وبتعطي نتائج رائعه جدا يعني، ممكن انه المريض يعني يستفاد عليها، ولكن طبعا بده ممكن يستمر على الدواء مطولا يعني حتى احيانا ربما يكون شهور. طبعا هذا الشيء مين بده ياكده؟ وحصرا الطبيب المعالج. جميل جدا. دكتور، يعني من الامور التي يشعر الانسان احيانا انه سببت له سعله، لكن هي عاده تكون عابره، الجو البارد او خروجا من جو الى برد. هل هذا السعال يعني سعال مؤقت عاده بمعنى انه طبيعي، ولا كمان لازم ننتبه على ذلك؟ وكيف نحتاط؟ هون هذا نحن عم ندخل من هذا السؤال الى فكره الوقايه والاحتياط. حقيقة هذا الشيء صحيح، أحيانا الجو البارد هو يعني خلينا نسميه معزز أو مهيج للسعال كثير. حتى نحن أحيانا مثلا إذا رحنا لعبنا لعبة كرة قدم في ملعب بأجواء الشتاء الباردة، بتحس إنه بالفعل بعد ما طلعنا من اللعبة أو أطفال مثلا بعد ما يكونوا عم بيلعبوا بالحديقة كذا بتنضرب بتيجي عليهم السعلة، لأنه يعتبر الجو البارد والهواء البارد هو يعني مهيج للسعال نتيجه دخول هواء بارد الى المجاري التنفسيه بكميات كبيره، انه مو الطفل او حتى الكبير عم بيلعب فبالتالي عم ياخذ هواء اكثر نتيجه تسرع التنفس يعني، فعم يدخل بكميات كبيره هواء بارد. فهذا هون شيء ممكن نعتبره انه هو طبيعي وما في مشكله عليه، وهذا راح يروح خلال بضع ساعات مو اكثر منه. الا طبعا الاطفال او الكبار حتى يعني اللي عندهم مشكله ربو تحسسي او عندهم بيئه تحسسيه، يعني في عندنا كثير اطفال ممكن يكون عندهم مشكله الربو التحسسي، فبالفعل هذا الطفل لمجرد يلعب بالحديقه مع رفقاته نص ساعه زمان بالجو البارد وبضل وراها 15 يوم عم بيسعل، فحتى الاهل بندور بيقولوا ابني لا تلعب بالحديقه لا كذا، بيعرفوا لانه بس لعب وبالتالي يجي السعال البرد رح يستمر عنده طويل، على الرغم من اخوه او رفقه ما بصير عنده هذا الشيء. هلا هو لا، هو في عنده هذا الطفل مثلا او هذا المريض في عنده ارضيه للتحسس، لانه الجو البارد ويعتبر هيج للسعال التحسسي. اما كل الناس وقت يصير عندهم هذا نتيجه البرد او نتيجه اللعب او الحركه الزائده في البرد، هي ربما تكون مؤقته ضمن يعني دقائق الى ساعات وتنتهي. أشكرك جدا دكتور محمد على هذه الإضاءات. إذا ما تفضلت بها بالسعال وأنواع السعال وكيف ممكن يعبر، وكيف ما يعني مثل ما تفضلت أن لا نسارع إلى تناول الأدوية، خاصة أن السعال له وظيفة. أكل الأعشاب ممكن يعني إذا أردنا أن نلم فكرة يعني الوقاية، وأنت ذكرتها يعني متفرقة في ثنايا الحوار، لكن إذا أردنا أن نختم بوقاية، نصائح وقائية متعلقة بالسعال ونختم بها دكتور مشكورا. نعم، مثل ما كنا نتكلم دائما الوقاية خير من العلاج. أكيد طبعا يعني تكون الامتناع عن الأماكن في فصل الشتاء، دائما ننصح بتهوية الماء، تهوية الغرف، على الرغم من البرد معلش دائما
كهوريه، بقدر الامكان ارتداء ماسك او الاقتناع الطبي في حال احنا على منطقه منخفضه جدا، وخاصه نحن عم نحكي بفصل الشتاء لانه دائما يعني الابواب مسكره كذا الى اخره. دائما نحاول انه وقت تصير في عندنا بدايه سعال مباشره المدافع يضغط عن الدخان ويبعدوا عن الروائح المزعجه بقدر الامكان. ننصح بالاكثار خاصه الماء، يعني قريب ولا سواء في سعال ولا ما في قريب ولا ما في، حيث انه يعتبر الاكثار من السوائل وخاصه الماء هو يعتبر نوع من الوقايه ونوع من العلاج في البدايه، وطبعا اتمنى الصحه والسلامه للجميع. أشكرك جدا دكتور محمد، وأتمنى الصحة والسلامة للجميع. ديروا بالكم يعني الشتاء تتزايد معه كل هذه الأمراض ربما والاضطرابات. دفوا حالكم منيح، الجو بارد والشتاء يبدو أنه قاسي. ومرة أخرى لا ننسى أهلنا في المخيمات، في الخيام، في غزة، في فلسطين، في الشمال السوري، وفي كل مكان. لا ننساهم من الدعاء أولا، ثم من الدعم والتبرع عبر أي وسيلة نستطيع من خلالها إيصال هذا الدعم، حتى لا نكون يعني كما يقال فقط نفكر بأنفسنا. إذا مرة أخرى أتمنى لكم الصحة والسلامة، ونلقاكم غدا بإذن الله في حلقة جديدة، وصباحكم مسك.